بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نتحدث عن تحديد بداية تاريخ العصور الوسطى ونهايتها، واختلاف المؤرخين حول ذلك. اتضح بعد دراسات مضنية أن التاريخ ليس له بداية أو نهاية، وأن تحديد البدايات والنهايات لمختلف الحقب التاريخية إنما هي محاولة اجتهادية تقليدية جرى عليها المؤرخون والكتاب بقصد تسهيل دراسة التاريخ وتقريبه إلى الفهم بقدر المستطاع. واتفق الباحثون على تقسيم التاريخ إلى 3 عصور رئيسية هي على التوالي: العصر القديم، العصر الوسيط، العصر الحديث. ولكل عصر من هذه العصور خصائص ومفاهيم تميزه عن غيره، ولكن ليس في التاريخ حدث بعينه نقف عنده ليكون بداية عصر أو نهاية آخر، ذلك أن اختيار سنة بعينها أو حدث بذاته لتحديد نهاية عصر من عصور التاريخ يبدو أمر بعيد عن الحياة والواقع، لأن التطور التاريخي يمتاز دائما بالتدرج والاستمرار وتداخل حلقاته بعضها في بعض، أشبه بنمو الكائن الحي. فالانتقال من مرحلة إلى أخرى في عمر الكائن الحي لا يتم دفعة واحدة، إنما هي عبارة عن عمليات تطور بطيئة مستمرة ممتدة متباعدة تحتاج إلى فترات من الوقت. كما أن التحول من عصر لآخر لابد أن تمر فترة زمنية طويلة تنتهي خلالها خصائص وسمات ونظم وحضارة العصر السابق وتنتقل إلى خصائص وسمات جديدة، وهذه الفترة الانتقالية لا تتم في سنة واحدة أو عدة سنوات، وإنما قد تمتد إلى قرن أو عدة قرون. وقد اختلف الباحثون حول تحديد بداية تاريخ العصور الوسطى الأوروبية، وذهبوا في ذلك مذاهب شتى، متخذين من سنوات بعينها وقعت فيها حوادث معينة، وكل يقدم أدلته وبراهينه ليثبت بها صدق رأيه وصواب دعواه. ففريق من الباحثين وضع سنة 284 ميلاديا كنهاية لتاريخ الإمبراطورية الرومانية وبداية للعصور الوسطى الأوروبية، وهي السنة التي تولى فيها الإمبراطور دقلديانوس عرش الإمبراطورية. وهناك أكثر من سبب دعا الباحثين لهذا الاختيار، فقد اعتنق دقلديانوس مبادئ الملكية الشرعية التي تجعل من الملوك أشخاصا فوق القانون وفوق الشعب، بل وتجعلهم فوق مستوى البشر، فهم أقرب للآلهة منهم للبشر. فالملك في نظره نصف إله يجب أن يؤدي له الشعب فروض الطاعة والولاء والعبادة. كذلك شهد عصر دقلديانوس أعنف حركة اضطهاد عرفتها المسيحية في تاريخها، لدرجة أن عرف عصره بعصر الشهداء. وكان واقع الاضطهاد شديدا على الأقباط في مصر، لدرجة أنهم اتخذوا من سنة 284 ميلاديا وهو تاريخ تولية دقلديانوس حكم الإمبراطورية بداية للتقويم القبطي. هذا فضلا عن أن دقلديانوس هو أول من فكر في تقسيم الإمبراطورية الرومانية إلى قسمين، أحدهما شرقي والآخر غربي، لكل منهما حاكم أو إمبراطور بلقب أغسطس. وتجدر الإشارة إلى أن هذا التقسيم لم يضعف من الإمبراطورية الرومانية، إذ أن كلا الحاكمين كان يسير وفق التقاليد الرومانية، وظلت مع وجوده الإمبراطورية واحدة لا انفصام بينها. كما حدد فريق آخر من الباحثين عن 324 ميلاديا، وهو العام الذي انفرد فيه الإمبراطور قسطنطين الكبير بحكم الإمبراطورية كبداية لتاريخ العصور الوسطى، حيث أن عصر هذا الإمبراطور شهد اعترافه بالديانة المسيحية كديانة مرخص لها ومصرح بها داخل الإمبراطورية بإصداره مرسوم ميلان سنة 313 ميلاديا. وكانت هذه الخطوة انقلابا عظيم الشأن ترك آثاره البالغة في مجريات الأمور والأحوال طيلة العصور الوسطى. ويقع اختيار فريق آخر من الباحثين على سنة 330 ميلاديا تحديدا ليكون بداية لتاريخ العصور الوسطى الأوروبية، حيث احتفل الإمبراطور قسطنطين الكبير في مايو من هذا العام بتدشين العاصمة الجديدة، وأطلق عليها اسم روما الجديدة، وعرفت بالقسطنطينية نسبة إليه. وتبع ذلك نقل عاصمة الإمبراطورية من روما القديمة بإيطاليا في الغرب إلى القسطنطينية على شاطئ البسفور في الشرق. وقد ترتب على ذلك آثار بالغة الأهمية في مجرى التاريخ البشري وقتئذ، لأن نقل عاصمة الإمبراطورية من الغرب إلى الشرق وترك روما إلى القسطنطينية كان معناه تأسيس دولة جديدة هي الدولة البيزنطية، التي اتخذت من القسطنطينية مقرا لها، والتي استمرت بعد سقوط الإمبراطورية الرومانية الغربية أكثر من 11 قرن من الزمان.
ومن النتائج التي ترتبت أيضا على نقل كرسي الإمبراطورية إلى الشرق هو ترك روما، فأمثل الكرسي البابوي في روما القديمة خاليا، وبدأ الرومان ينظرون في زعامتهم إلى البابا، وهذا يفسر لنا قوة البابوية فيما بعد وتطلعها إلى زعامة العالم المسيحي دينيا ودنيويا، ومحاولتها الاستيلاء على كل ما كان للإمبراطور من حقوق وامتيازات في التاريخ القديم. وقد أدى هذا إلى دخول البابوية في صراع عنيف مع القوة العلمانية في الغرب الأوروبي بعد إحياء الإمبراطورية في عصر شارليمان وتجديدها في عهد أوتو الكبير. ويحدد فريق آخر من الباحثين سنة 361 ميلاديا كبداية لتاريخ العصور الوسطى الأوروبية، وهي سنة اعتلاء الإمبراطور جوليان المرتد عرش الإمبراطورية الشرقية ومحاولته الفاشلة للقضاء على المسيحية وإعادة الوثنية من جديد كدين رسمي للدولة. ويرجع سبب فشل هذه المحاولة إلى أن الديانة المسيحية كانت قد تأصلت جذورها في كيان العالم الأوروبي بشكل لا يسمح لأحد حتى ولو كان الإمبراطور نفسه أن يعود بها إلى الماضي الوثني. كما يضع بعض المؤرخين سنة 378 ميلاديا كبداية لتاريخ العصور الوسطى الأوروبية، وذلك لوقوع معركة أدرنا في تلك السنة، وهي معركة من المعارك الحاسمة والهامة في التاريخ الغربي، وقد وقعت بين القوط الغربيين وبين جيوش الإمبراطور فالنز بجوار مدينة أدرنا، وفيها ألحق القوط الغربيون هزيمة ساحقة بالإمبراطور فالنز الذي سقط صريعا في أرض المعركة، كما قضوا على ثلثي الجيش الإمبراطوري. وقد كان لهذه المعركة آثارها ومضاعفتها الخطيرة، حيث اعتبرت لفترة طويلة إحدى المعارك الفاصلة في التاريخ بصفة عامة، لأنها كانت البداية الحقيقية للغزوات الجرمانية، تلك الكارثة التي ستترك النتائج المترتبة عليها أثرها على مصير الإمبراطورية لفترة طويلة من الزمن، حيث تمكن هؤلاء الجرمان فيما بعد من النفاذ إلى جوف الإمبراطورية الغربية وقضوا عليها ليقيموا على أنقاضها ممالك جرمانية جديدة لها أنظمة وحضارة جديدة مغايرة. وكان هذا يعني نهاية عصر بأنظمته وقوانينه وبداية عصر جديد له نظمه وقوانينه الخاصة به. لذلك يعتبر أصحاب هذا الرأي أن موقعة أدرنا نقطة تحول في التاريخ وحدا فاصلا بين العصرين القديم والوسيط. بينما تضع فئة أخرى من الباحثين بداية حكم الإمبراطور ثيودوسيوس الكبير نقطة التحول من التاريخ القديم إلى التاريخ الوسيط. ففي سنة 379 ميلاديا قرر الإمبراطور ثيودوسيوس القضاء نهائيا على الأريوسية، والأريوسية هي مذهب من مذاهب المسيحية، والقضاء على كل العناصر الوثنية الباقية في الإمبراطورية، الأمر الذي ترتب عليه أن تصبح المسيحية هي الديانة الرسمية لجميع أفراد الشعب بصفة قاطعة. كما قام الإمبراطور ثيودوسيوس الأول في سنة 395 ميلاديا بتقسيم الإمبراطورية الرومانية إلى قسمين منفصلين مستقلين عن بعضهما البعض تماما، أحدهما شرقي والآخر غربي، وليس كما فعل دقلديانوس الذي كان تقسيمه للإمبراطورية تقسيم سوري شكلي. وقد أعطى ثيودوسيوس القسم الشرقي لابنه أركاديوس والقسم الغربي لابنه الآخر هونوريوس، وأصبح كل منهما مستقل عن الآخر. وقد أدى ذلك إلى الانفصال القسم الشرقي عن القسم الغربي من الإمبراطورية الرومانية، ومنذ ذلك الوقت بدأ تاريخ كل قسم يسير باتجاهه الخاص متميز عن القسم الآخر. ورأى فريق آخر من الباحثين أن سقوط مدينة روما عاصمة القسم الغربي للإمبراطورية الرومانية سنة 476 ميلاديا في أيدي البرابرة الجرمان هو أنسب الأحداث ليكون بداية لتاريخ العصور الوسطى، حيث قام القائد الجرماني وادوكر بتنحيه رومولوس أغسطولوس آخر أباطرة القسم الغربي من الإمبراطورية، واستولى على السلطة في إيطاليا، وذلك يعني انتهاء الإمبراطورية الرومانية الغربية وبقاء الإمبراطورية الشرقية. كما اختلف الباحثين في تحديد بداية العصور الوسطى، فإنهم اختلفوا أيضا في تحديد نهايتها، حيث قامت كثير من الآراء والنظريات حول نهاية تاريخ العصور الوسطى الأوروبية وبداية التاريخ الحديث. ولكن أصحاب هذه الآراء اتفقوا على أن القرن الخامس عشر الميلادي هو الذي يمثل نهاية العصور الوسطى وبداية العصر الحديث، حيث حدثت في هذا القرن العديد من الأحداث الهامة التي أدت إلى زوال خصائص ومفاهيم العصور الوسطى وظهور خصائص العصر الحديث.
يمكن أن نلخص أهم هذه الآراء فيما يلي. لقد رأى فريق من الباحثين أن حركات الإصلاح الديني التي بدأت في القرن الرابع عشر تمثل نهاية تاريخ العصور الوسطى، إذ قامت كثير من الحركات التي تنادي بالخروج على التعليم الكنيسة اللاتينية التي كان قد دب فيها الفساد، وإصلاح الجهاز الكنسي البابوي بعد أن تدهورت البابوية وبعد البابوات أنفسهم عن التعاليم الأولى عن للمسيحية. ومن أشهر حركات الإصلاح الديني حركة حنا ويكلي في الإنجليزي، وحركة حنا هوس البوهيمي في القرن الرابع عشر وبداية القرن الخامس عشر الميلادي. وقد مهدت هذه الحركات لظهور ثورة مارتن لوثر البروتستانتية في القرن السادس عشر، تلك الثورة التي أفقدت البابوية سلطتها وهيبتها والكثير من أتباعها في أجزاء عديد من أوروبا بعد اعتناق الكثير من الكاثوليك لمبادئها، وبخاصة في إنجلترا وألمانيا. وكان هذا إيذانا بزوال العصور الوسطى بمثالها وفلسفتها وأفكارها، وظهور عصر جديد يقوم على أسس ومبادئ جديدة مغايرة. كما رأى فريق آخر من الباحثين أن القرن الخامس عشر الميلادي شهد العديد من الحوادث السياسية البالغة الأهمية والتي كان لها أثرها في مجرى التاريخ. واتفق أصحاب هذا الرأي على أن سنة 1453 ميلاديا هي التي تحدد نهاية تاريخ العصور الوسطى، ففي هذه السنة تم سقوط العاصمة البيزنطية القسطنطينية في قبضة الأتراك العثمانيين، وما ترتب على ذلك من حدوث انقلاب خطير في شرق أوروبا. فقد انهار صرح من صروح العصور الوسطى. ومما زاد من خطورة هذا الحدث أن العثمانيين كانوا مسلمين شرقيين نفذوا إلى جوف أوروبا ونقلوا العالم الوسيط آنذاك إلى أوضاع جديدة مغايرة اختلفت عن أوضاع وأنظمة العصور الوسطى. كما أن هذه السنة شهدت نهاية حرب 100 عام بين إنجلترا وفرنسا، تلك الحرب التي امتلأت بها تاريخ العصور الوسطى الأوروبية، واعتبرت من مظاهرها ومميزاتها الخاصة. ونهاية هذه الحرب كان يعني زوال عصر وبداية عصر جديد. كما اعتبر فريق آخر من الباحثين أن حركة الكشوف الجغرافية في أخريات القرن الخامس عشر هي الأكثر أهمية، وأصحاب هذا الرأي يرون أن سنة 1492 ميلاديا تحدد نهاية التاريخ الوسيط وبداية التاريخ الحديث، باعتبارها السنة التي اكتشف فيها كريستوفر كولومبوس أمريكا. وفي نفس هذه السنة وقع حادث هام في تاريخ الغرب الأوروبي، وهو استيلاء اللاتين الغربيين على مملكة غرناطة من الخلفاء المسلمين. وحدث بعد ذلك ب6 سنوات، وفي عام 1498 ميلاديا أن تمكن فاسكو دي جاما من اكتشاف طريق رأس رجاء الصالح والالتفاف حول طرف أفريقيا الجنوبي في طريقه إلى الهند. وكان لهذا آثاره الخطيرة في التاريخ والاقتصاد العالمي، إذ أن اكتشاف البرتغاليين لهذا الطريق التجاري الجديد من ناحية أفريقيا أدى إلى تدهور أحوال دولة المماليك في مصر وضياع الثورة الهائلة التي كانوا يجنونها من وراء التجارة. وقد قاموا ببعض المحاولات للدفاع عن كيانهم، ولكنهم فشلوا في ذلك، مثل معركة ديو البحرية بين قنصوة الغوري السلطان المملوكي والبرتغاليين، وأدت إلى انهزام السلطان المملوكي قنصوة الغوري، إذ كان الزمام قد أفلت من أيديهم بعد أن انتقلت الثروة إلى المحيط الغربي وأممه، وكان لهذا أثر الضخم. فبينما ضعفت دولة المماليك بمصر، وجدت الفرصة أمام التجار والأغنياء من أهل إيطاليا لتشجيع العلوم والآداب والفنون، وقد عجل ذلك بزوال العصر الوسيط وبداية عصر النهضة في الغرب الأوروبي. هذا ويرى فريق آخر من الباحثين أن حركة النهضة التي شملت الغرب الأوروبي في أخريات العصر الوسيط، عندما خرج الناس على تعليم الكنيسة وأوامرها ورجعوا إلى التراث اليوناني والروماني القديم في الأدب والفن والفكر، هي التي تحدد نهاية العصر الوسيط وبداية العصر الحديث. وإلى اللقاء في الموضوع القادم إن شاء الله تعالى، وشكرا على حسن استماعكم.